اخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم عند عقارات وارضي موتشو. هذه واحد الميزاج لكم جديدة ان شاء الله، اللي هي عبارة عن قطعه ارضية فيها 600 متر كما كتشوفوا، دايرة بالسياج ديالها وفيها المنزل كما كتشوفوا هو هذا امامكم، اللي هي 600 متر جات في الجهة ديال عين الشقف. فيها المنزل فيه 120 متر السفلي والفوقي ديالو. القطعة الارضية هي هذه كما كتشوفوا انتم، مسيجه يعني كاملة دايرة بالسياج، وحداها الجيران ديالها. هاد القطعة الارضية كما كتشوفوا الفوقي ديالها واقف ان شاء الله على الضاله، يعني راه حتى الفوقي مجهز، خصو غير الضالة ان شاء الله الرحمن الرحيم ديالو. انتم كما كتشوفوا هذه الدخلة ديال الباب ديالها هي هذه، ندخلوا لها بسم الله الدار الداخل. ثم كما كتشوفوا الدار باقي خصها شوية ديال الاصلاح. هانتوما الدار كلها مشمشه ما شاء الله. هانتوما يعني كما تيقولوا خاصها غير القبص في السقف ديالها والزليج، يعني كما كتشوف يعني حتى يفينيها الانسان على الشهوة ديالو كما بغا هو. نطلعوا دابا للفوق ان شاء الله تشوفوا الفوقي ديالها كيفاش داير. وهاد كما قلنا لكم السمية راه هانتوما الفوقي ديالها هو هذا، ها هو يعني مفروق حتى هويا، يعني واقفة على الضاله، خصو غير الضاله ديالو. بالنسبة اللي غادي يسكن اولا هذا هو اللي غادي يكمل عليه. كما كتشوفوا راه جاي في واحد الموقع مزيان اللي هو في اتجاه ديال عين الشقف. هانتوما يعني مشمشه هاد 600 متر كاملة مشمشه، واللي هي بواحد الثمن ان شاء الله مناسب بالنسبة لما راه فيها. هانتوما هادي بالنسبة لما راه فيها، هانتوما تبارك الله يعني فيها الطبيعة ما شاء الله، ما راه فيها داخلها، والضوء ان شاء الله حتى هو راه غادي يدخل، والله يوفق الخير ان شاء الله الرحمن الرحيم.